على غرار باقي ولايات الوطن، تظل لشهر رمضان نكهته الخاصة حسب كل منطقة، كما هو الحال بولاية بريكة المنتدبة. عشية رمضان لها نكهة خاصة بمحل شكلاحة أن يتوافد إليه أهل المنطقة وحتى خارجها لاقتناء ما لذ وطاب من أكلات تقليدية وعصرية. لنتابع معنا الأجواء والتحضيرات. ان شاء الله تشوف في رمضان، الله يبارك هنايا المرقاز، الله يبارك، دوباره، كذا كذا. قال لك الريحة اللي جبدتنا. والله ما شاء الله. يعني جابتك الريحة لهنا. الله يبارك، ما شاء الله. الان اليوم في هذا اليوم الرمضاني رانا موجودون عند اخينا اللي هو غني عن التعريف، سي شكلاح. انا نحب نقول له كريم مباركي. الاكل عنده يعني حاجة اخرى، يعني بدون مبالغه. راني انا راني نفوت عنده chaque jour chaque jour. علاه؟ الله يبارك، كل شيء محمر، طايب، مداوي، épicé، les épices، que ce soit الكرعين، الراس تاع الخروف، الدجاج محمر، اللوبيا، حاجة واحدة اخرى. mais راه غني على التعريف في الولاية كلها، والصدى تاع الاكل تاعو والبنه تاعو فاتوا الولاية، والناس يجوا يديهم عنده الاكل. ربي يحفظوا لنا ان شاء الله ويخليهم لنا. اليوم راح نوجدوا ان شاء الله. عندنا هنايا بكوكا، عندنا هنايا، لا لا، هنا كمونيه وهنا بكوكا وهذه اللوبيا. خلينا حتى البصله طيب مليح. حط لنا البصله وكنبداو مع les épices. بسم الله. هادو تاع يقولوا لهم، هذا يخدم لي بهم واحد من طام، يسميهم الدار. شوف، ربي يبارك، شوف العظم، ها العظم حميد. ها حنا نهضروا بالفم المليان خويا، السلعة تبيع روحها. هذه نتاع الوكريف كما يقولوا اصحاب Alger. ها شوف حميد، الله يبارك، ما شاء الله. ها طير وحده، ها شوف، ها وبالاخص ال centre-ville، رانا في ال centre-ville تاع بريكة. اجواء رمضانيه روعه روعه، والشعب البريكي مش يحب بالماكله تاعنا عنده. شوف هذه toujours، يعني chaque jour هذه الماكلة كل يوم عندنا اخويا الكمونيه مسكينه. شوف شوف. كبده خروف. اه كبده. شوف، عندنا الكرشه مكبوكه بالحمص، ثاني كبده كرشه تاع خروف les abats، كلش خروف. عندنا لوبيا بالكرعين، ما شاء الله. بالعكس، انا رمضان تاع السنة كان عندي 4 سنين ما عقبش رمضان في بريكة، يعني ما عقبوا في بريكة tellement عندي بزاف ما عقبش رمضان في بريكة. رمضان هذا جاني، يعني ربي يبارك، اجواء رمضانيه هايلة.